رايحة للهاويه، ما كان بيرو، ما كان ادارة، ما كان لعابه، ما كان. حنا راه ونحن نطلبوا السلطات، الفريق راه عند السيد الوالي يشوف لنا في هذا الموضوع، وهو اللي فصل في هذا الموضوع، وراه مافيا كبيرة. الماتش تاع القبة ان شاء الله راه قريب، جميع الانصار التفاتا حول الفريق ان شاء الله، كنكونوا مناصرين وفيين ان شاء الله. ورانا اليوم تركنا الفريق في السلطات، راه الفريق راه في ال signal، راه الفريق في الانهيار، الفريق راه يبشر ظروف بالسقوط. حنا ما راش باغي الفريق يسقط، ما راش باغي الفريق للسقوط، رانا نتمنوا من الانصار الحضور. رانا نقولوا باللي هاد les directoires هاومينا ما ينفعوش، الا كان directoire الناس اللي بدراهمها والناس اللي يدوك البر الامان oui OK، ولا كان غير الناس اللي غير تسلك لا ما كان علاه كان علاه. اليوم الفريق تاع مشريه ها هو وينا الفريق الوحيد اللي راه يتمشى نقدروا نقولوا بالسيروم، ما كانش ها هو وينا الدليل باللي ها وينا لعاب ما عندناش لعاب. اليوم الناس راح تتدرب، احنا ما عندناش. الى اختاروا points يقعد هنا ونقول حاجة سلطات الولاية هذه والدولة بعامة، انا هذا الفريق راه محقور، رانا نشوفوا قسم الفريق تاع القسم الثاني تتمشى ب4 ملاير 5، وغير ال maintien باش تقبضها في القسم الثاني لك 10 ملاير ولا فايت.